بسم الله. تحل الرباط والقيود والسلاسل والأغلال والأصفاد على المسلمين المقيدين. تحل الرباط والقيود والسلاسل والأصفاد والأغلال على المسلمين المقيدين. تحل الرباط والقيود والسلاسل والأصفاد والسلاسل والأغلال والسلاسل. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله تكبل الشياطين في الأبدان. تصفد الشياطين في الأبدان. تقيد الشياطين في الأبدان. تكبل الشياطين في الأبدان. تقيد الشياطين في الأبدان. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. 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 سلاسل وأغلالا وسعيرا.